مرحبا guys and welcome back to my YouTube channel. اليوم رح فرجيكم كيف رح نقدر نحصل على عيون مسحوبة يلي هي foxy eyes، مش بعملية تجميل بس بطريقة الميك اب. رح فرجيكم التيبس and tricks كيف رح نقدر نحصل على عيون كاندل جينر ورح نحصل على عيون بيلا حديد. إذا حابين تعرفوا شو هن خليكم عم تحضروا هيدا الفيديو، بس قبل ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وخلينا نبلش. يجوا وقت نرفع شعراتنا اوكي نحطهم بقى بوني تيل، تلقائيا عيوننا رح يسحبوا ويشدوا. بس هالمرة رح فرجيكم اتريك كيف تخلوا شعراتكم على وجهكم بس عيونكم يكونوا مسحوبين. الطريقة اللي حنبلش فيها هي انه بدكم تجربوا تلاقوا محل تقدروا تشدوا عيونكم فيها من طريقة شعراتكم. رح امسك هيدا الخصلة وشدها اوكي يلي هي هيدا، ورح اعمل ذات الشي لتاني ميلة، بس انتبهوا الفرق. هيك كانت هيك صارت. هو شي كتير بسيط، يعني it's a very mini lift. رح اربط شعراتي بالاستيك كتير صغيرة. من بعد ما ربطنا الشعر ما بقى ببين انه في شي. انا ما عندي شي على وجهي، بس already حطيت المويسترايزر تبعي. للبرايمر رح كون عم بستعمل سفورة. رح احط بيز للعيون. بما انه لابسه روز رح احط اي شادو بينك من عند تو فيست يلي هي اسمها شوكليت بار. رح اوز لون تشيري كورديال، رح احطه على الجفن المتحرك ورح اسحبه لبرا كرمال نعطي هيدا الفيكنس انه عيوننا مسحوبين. مثل ما شفتوا حطيت البينك وجربت ظهره قد ما فيني لبرا. ما تعتلوا هم ابدا اذا شلمخته او حسيتوا انه منه كتير ثابت، لانه حننضفه كرمال يطلع بيرفكت. شي تاني كتير بسيط رح منحطه كمان رح يساعد على سحب العين، يلي هي رح اخد من باليت تبع هدى بيوتي يلي هو البراون اسمه ساندل وود، ورح منحطه على الاخر كانوا عم نعمل كونتورينج لعيوننا. رح اخدها بفلافي براش، رح احطها بالاخر وكمان ادمجها لبرا. بما انه حطيت الشادو تبعي هلا رح ننتقل على التنديف. رح اوز الجارنيه تبعيتي، ارجع قطع باصبعي رح ارجع اعمل بلندنج كتير بسيط بس كرمال ما يبين كتير حاد. اوكي هلا رح نعمل ايلاينر، بس مش حيلا ايلاينر يلي رح بيساعدنا لنقدر نعمل كونتورينج للشكل يلي بدنا اياه بعيوننا. رح ارجع اخد الباليت تبع تو فيس شوكليت بار، ورح اخد لون هوت شوكليت، ورح اخده بالسبولي تبع بنفيت يلي بتجي بتمشط الحواجب من هون ومن هون بتعلم الحواجب. رح اقربكم شوي كرمال تشوفوا التفاصيل. اوكي كتير we're going close بهالفيديو على وجهي. رح امسك هيدي ورح روح على زاوية العين، بعمل ستامب ورح احط شوي على رموشي من تحت، مش كتير بس انجا كرمال خلي عيني من هون تكون واطية. نحن بدنا نوطي هون وبدنا نسحب هون. هلا رح نعمل الايلاينر. انا شخصيا دايما بلش الايلاينر من رموشي فوق، اوكي، ولا مره بلش الايلاينر من تحت وبسحبه. خصوصا لهيدا التريك من المستحسن انه نبلش الايلاينر من رموشنا فوق. اوكي بدها تركيز. هيدا الزيح يلي رسمته هو الايلاينر تبعي من تحت، البوتم ايلاينر. هلا رح بلش اعمل الايلاينر تبعي من فوق، سو حاعمل كونكتينج وصلهم لبعض. رح اخد انجا اي شادو اسود بس كرمال حديد اكتر الايلاينر يلي حطيته، بس رح طبطب. سو عبالي بس شوي فرجيكم الفرق بين العينتين. اوريدي خلصت هيدا العين، رح اعمل هيدا العين اوف كاميرا وبرجع لكم. سو هلا خلصت ارسم الايلاينر، بس رح ارجع شوي على الروز يلي كنت اوريدي حطيته از ان اي شادو. اوكي رح اخد شوي بلندنج بس كرمال الايلاينر يلي حطيته ما يكون كتير حاد او يكون كتير قوي. هلا كرمال تحصلوا على كات اي بعد اكتر فيكم تعوزوا اللاشز يلي هن رموش اصطناعيه، بس اهم شي يكونوا قصيرين من قدام وطويلين من ورا. انا لصراحه ما رح احط، رح اخد شوي من البني يلي حطيته از ان ايلاينر وحطه على رمش عيوني من تحت بطريقه كتير ناعمه. رح ننتقل للوجه. رح اوز فيت مي من ميبلين. للكونسيلر رح اوز بنفيت برقم 6 وماك
NW15. هلا السر الثاني يلي هو انه رح احط كونسيلر مثل ما يوجولي نحن بنحطه، رح زيد الكونسيلر الثاني اللي هو كتير فاتح على بشرتي على اخر العين كم نقطة كرمال تسحب العين اكتر شوي بالزاوية. بس انتبهوا لانه اوريدي نحن عملنا كونتورينج بالزاوية. رح اخد الاسفنجة اللي بتجي بهيدا الشكل كرمال علم عيني بهيدا الطريقة اكزاكتلي تحت الايلاينر يلي عملته. بس بدور شي انه نسيت حط ليب بوم يلي هو من كلارنس ليب اويل. رح اعوز من LA Girl برو كونسيلر. وهلا للبرونزر رح اعوز من مارك جاكوب اوميجا برونز. another trick يلي هي الماسكارا. نقوا احلى ماسكارا عندكم اياها. انا هلا رح اعوز مارك جاكوبز وبدي اياكم تشوفوا كيف رح استعملها. بما انه ما حطيت رموش رح نمشط الرموش من اولهم. اوكي كتير منيح. رح هز الماسكارا واطلع. السر هو انه بالاخر عنا شوية شعر اوكي بالعين، بدي اياكم تمشطون كتير منيح باتجاه برا. من بعد ما مشطت رموشي بالاخر باتجاه برا، زيت شي رح اعمل برموشي البقية شوي اتجاه برا. اوكي هلا رح حاط فنتي جلو من فنتي. ماي ميك اب از دان. للصراحة كتير مبسوطة بالنتيجة. هيدا كان الميك اب لوك، بتمنى انه حبيتوه. هدول كانوا الحيل تبعولاتي كرمال خلي عيوني وحتى عيونكم بيقدروا يصيروا مسحوبين. ما تنسوا تشتركوا بقناتي وتكبسوا الجرس كرمال تعرفوا انا كل اي متى بنزل فيديو. انا بشوفكم بفيديو جاي. بحبكم كتير.